Yo، السلام عليكم الدراري، معكم دومو رايدر، vlog جديد. ها الموتور اللي هضرنا عليه في انستغرام، motard CR 50، واليوم غادي نديرو ليه test ride. فيه واحد الصوت بعدا الدري راه فيه واحد الصوت لا يمكن، فيه بحال الصوت ديال MT 09. هاد الموتور اللي بحال السيماتي، وانا بان ليا احسن من السيماتي صراحة. المهم الدراري، اول حاجة غنهضروا عليها هي علاش غبرت عليكم هاد الغبرة كاملة واللي ما حسبناش ليها كيفاش حتى دازت 5 شهور. الدراري كان طرا ليا واحد ال plan في شهر 7، كانت تشد ليا موطوري مشى خيبره، موطور تشد ليا المدة ديال شهر وشي 5 ايام، صافي طلع هباط. المهم جيت لقيت الخدمة كاينه روينه، بقيت من هنا صافي ما لقيتش كيفاش ندير نصور لكم vlog. حتى انا توحشتكم الدراري، عندي في انستغرام راه عارف البلانات خطوة بخطوة، ضروري غادي ندير لكم vlog في يوتيوب على وداش على كيفاش غبرت. كما قلت لكم الموتور اللي عندنا اليوم هو احسن موتور ممكن تتعلم تسوق فيه ولا تبدا به. علاش؟ حيت هذا الموتور هذا اولا السيماتي، انا ماشي نعاير الناس ديال السيماتي بالعكس، حيت هذا الموتور فيه la boîte vitesses فحال الشكل ديال الموتور كبار. يعني شنو؟ يعني première لتحت كلشي الفوق. الموتور هذا جاب design مهيب صراحة، والطوا ما تقيلش بزاف، فيه شي 152 كيلو. ال réservoir فيها 13 لتر. انا على ما بان ليا صراحة ما فيهش داك البوا كامل، حيت الموتور بان ليا خفيف maniable زويون، الصوت فيه مجهد. هما تيقولوا ال CR 50 كتكون فيه زايد شوية في الماكينة، تيجري بان ليا فهمتيني، حيت ها نتوما بلاتي deuxième نتيستيو شحال تحط deuxième. Deuxième حطينا بها 70 تقريبا، troisième. على ما بان ليا انا موتور مزيان. يعني شنو قلت لكم، فيه première لتحت كلشي الفوق. وبالنسبة للناس اللي باغيين يتعلموا، هذه هي اول حاجة خاصكم تفهموها. شنو هو ال contact ديال الموتور؟ ماشي هو هذا، ها هو ال contact ديال الموتور، embrayage هو هذا. الموتور ماشي اوتوماتيك، هذا هو ال contact ديالو. Boîte vitesses ديما عندي في الرجل اليسريه، هذا frein قدامي، هادشي راه معروف فهمتيني صافي، ما يمكنش تكون ما عارفش هادشي. الموتور واحد الدرجة دابا علاش عجبني، حيت puissant واحد شوية فهمتي. بالنسبة للناس اللي باغيين يتعلموا راه غادي يجيهم مجهد. حنا normalement ولفت الكبير، ال vlog جاي غيكون بصونيك ان شاء الله. هانتوما كما قلت لكم الدراري كندوز première لتحت، ها هي غنطلق l'embrayage ونكسيلي واحد شوية، ها و l'embrayage كنطلقو حتى هو بشوية. يعني ها الموتور ديالنا ما سكت صافي، une fois كيدير départ يعني يمكن نشد l'embrayage ندوز deuxième ندوز troisième وانا غادي. هادو هما البلانات اللي خاصكم تعرفوا. والدراري كيسولوا على الثمن ديال هذا الموتور، الثمن ديالو ما بين 19000 درهم حتى 22000 درهم على ما قال لي مولاها. انا ما كنفهمش في هادشي بزاف، وحتى في السيماتي ما كنفهمش، يعني كامل البعد على هادشي، حيت déjà انا تعلمت في RR 600 باش تعرفوا. يعني تبقى داك ال choix ديالك انت، الا كانوا داركم ما يمكنش يخليوك تسوق موتور كبير وكذا، هذا فيه الصوت فيه الشكل شوية puissant، يعني يقدر يجري واحد شوية. والاهم حاجة شنو هي في هذا الموتور اللي عجباتني، هي بلا permis. دابا شنو اللي يخلي البوليس يقول لك عطيني permis؟ هي ال pot اللي داير الدري فهمتي. اما موتور راه بلا permis، يعني يمكن تسوقو وانت باقي عندك 16 عام 15 فهمتي. هذا هو البلانات. الصوت راه غيوقف عليك البوليس، حاجة طبيعية. نوقفوا في stop. هضرت معكم معقول الدراري بزاف. المهم هذا الموتور انا اسيتو دابا، حيت راه كان عندي من البارح. الموتور صراحة déjà باقي نقي عند مولاه مهلاي فيه، ضرب عنده شي 3 شهور، ما صراحة ما جاتني فيه حتى حاجة تعب. الحاجة الوحيدة ما عجبتنيش فيه انايا هو هذا الصوت هذا بزاف على هذا الموتور، الصوت مجهد بزاف، يعني غيخليك دير الدعاوي بالليل، غيخليك دير التقدير لداركم فهمتيني، بهز كفاف ديال الدعاوي صافي. كانت شي حاجة كبيرة يعني تسهل دي على الدعاوي هذه ما تحتاج، يعني كانت pot ديالها واحد شوية تغوت راه مزيانه. وانايا بالنسبة ليا موتور بحال هذا يعني ممكن نتعلم فيه. Les amortisseurs فيه مزيانين، الموتور كيضرب فواحد الحفار كتحسي بحال ما ضربش، بنوات فيه كبار. وانا شنو عجبني في هذا الموتور هو ال freinage، يعني فيه freinage disque avant و disque arrière، يعني فيه جوج disques، ما كاينش plaque، ما كاينش زعما فريدوات ولا frein ديال disque، زويون وفرانات فيه مزيانين. والحاجة اللي عجباتني فيه à part premier تحت كلشي الفوق هي فيه cinquième ماشي quatrième، يعني واخا صراحة هاد الشركة قلبت عليها واحد شويه، هي شركة فرنساويه فهمتي، يعني تيحطوا الماكن تقريبا بحال ديال البينيلي ولا تقريبا نقول البينيلي فهمتيني. اللي غنتيستيو شوية في الزحام، ندخلوا هنا الزحام تحت حسن بلا نمشيو من هنايا الدنيا خاوية. شتي كما قلت لكم amortisseurs فيه مزيانين. وعاد نخليكم في الاخر مع ال cinématique باش تكتشفوا الموتور معايا كاملين. والله تا وليت كنريف ماتشي بيه، الريف ماتشي الدراري. دابا راني غادي quatrième، انا الريف ماتشي troisième. الريف ماتش هو مع كنسد l'embrayage كنغز واحد شوية d'accélérateur باش نكراطي والموتور ما تبقاش يترعد بيا، هذا هو اللي كتسمى الريف ماتش. او ولا كروسيت الدراري، خصك quick shifter صراحة هادي وتولي عالم خور. والله الدراري زعما ما بغيتوش تعلموا تسوق، حيت راه السوقان هو اسهل حاجة ممكن تبدا بها، هو هاد بحال هاد الماطر هادو، يعني ما يمكنش. واش انا راه ولفت l'embrayage كنت كندير له هاد السوقان، داكشي يعني مبتدئ بلا ما تحاول دير هاد السوقان حتى تقولب. و frein اللور فيه مزيان، اقسم بالله حتى frein اللور فيه مزيان، حيت راه حتى الماطر كبار فيهم disque واحد اللور، جوج disques الفرينات القدام واللور تيكون disque واحد، هادي راه معروفة. وهذا الموتور انا نقول لكم الدراري فيه واحد القاعدة سبحان الله، الموتور راه ما كنتش مولف به، ما تنقدرش نسوقو بالليغا، تنسوقو بيدي. علاش؟ حيت الليغا تيقدروا يقولبوك فهمتي. اول سوقه الموتور انا سقتو البارح صراحة ومع ما طلقتش فيه يدي مزيان، انا مولف ديك خالتي تخلعات، مولف داك شوية ديال ال puissance، ما بحال سكت ليا واحد جوج مرات يعني عادي صراحة مرة ماشي جوج مرات. دابا ما غيسكتش، دابا ما يمكنش يسكت حيت خايب parking. المهم الضجيج راه فيه الضجيج الدراري، داكشي قلت لكم انا ما نقدرش نركب على هاد الموطور هذا زعما في حياتي اليومية. فيه الضجيج فيه، يعني تقبيه الضجيج هذا غادي يقولبك شي نهار. MT 09 هاي على الطويني بيلا، هاي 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 شاف الزحام كما قلت لكم الدراري، موطور رومانيا بروحك الله. انا راه عارفكم توحشتوني وتا انا توحشتكم. نشوفكم في ال casque حتى انايا. والله حتى في الزحام حتى هي مزيانه، ماشي كتجرك ولا موطور كتحس بالبوا فيه مفرق. وثقوا بيا الدراري هذا الموطور والله حتى غادي يعجبكم في ال cinématique، حيت غادي ندير له واحد ال cinématique هربانه في واحد البلاصة اللي هربانه، مول البي ام باقي باغي يتلوط. الدراري كما شوف في ال cinématique الموطور راه مهيب، وغندير واحد الشرح بسيط للدراري اللي باغيين يعرفوا. ها انت هذا embrayage كما قلت لكم، السيرو ديال الموطور، boîte à vitesses، frein اللور، frein القدام، هذا coupe-courant كنسكتو منه الموطور، هذا منين كنديماريو، هذا الضو، سينيالات، كلاكسون، هذا starter. هذا شرح مبسط الدراري ديال الموطور شنو هواية. انا دابا غادي نخلي لكم ال choix نتوما. هذا الموطور انا عجبني، يعني كنت باقي يلاه غادي نتعلم كنت غادي نشريه وغادي نكون فرحان، يا هو يا السيماتي. في وقتنا حنا كاع ما كان هادشي باش تعرف، كانت C 90 دوكير، موت لا بغيتي تموت، embrayage automatique، يعني embrayage ما فيهاش l'embrayage، moteur vitesse automatique، كسيري كتنقص كدوز صافي. خليو لي الدراري كومونتيرات نشوف شنو عجبكم في هذا الموتور وشنو ما عجبكمش فيه، وغادي نحاولوا نناقشوا الموضوع في كومونتيرات وفي انستغرام حتى هوايا. المهم انا حاولت ما نغبرش عليكم بزاف، تنشكر الدري اللي خلى لي الموتور ديالو وثق فيا وخير الله شاريه. المهم تنشكرو، تنبغي نقول لكم كامل الدراري اللي كتوحشوني، تنبغيكم كاملين، ونتلاقاو ان شاء الله في vlog مع زريقه السيمانة الجاية. احبكم كاملين، يلا bye.